كنت عم تحكي على التليفون وعم بتقولي انه بدك تفوتي على الحمام على السريع، وانا سمعتك. كيف سمعت؟ شو قلتي له على المزبوط على التليفون او قلتي له؟ حبيبي بدي فوت على التواليت، تعطيني دقيقتين لحتى اخلص؟ هيدي الجملة هي ذاتها فيك تعطيني اياها على كذا level؟ يعني اذا مغرومه، اذا انت مثلا مغرومه بسلام، بس قولي له انه بدي فوت على التواليت. الله يعني. بس قولي له، قولي له بدي فوت على التواليت، بس بطريقة حب. okay. romance تكون. انا فايت على التواليت معك من هلا. ما قصدنا هيك. ما انت عم بتقول مع مشهد سيناريو. okay. okay ايه لا لا فيها تقطع لانه okay من الخيال. سلام. شعراتك كثير حلوين. بعرف. راح سلام، راح. سلام. حلمه. حياة قلب ولا سلام؟ حياتي بتعرف قديش بحبك. بدك تفوت على التواليت؟ مين قال لك؟ طيب المرة المهسترة مع جوزيف. سلام سبق لي. خلصنا بقى منك، خلصنا، مين فكر حالك؟ كل ماشي والتاني مشاكل مشاكل، نازل بالعالم نسف على تويتر، مين مفكر حالك؟ على هيك طلع طلعت. لحظة لحظة، ليلة عيد أنا بدي أتصالح أنا وجوزيف. بس وين التواليت بالقصة؟ أنا بدي، المفروض أنا أرد. لا المفروض أنا أرد. okay. مضايقة مني؟ كثير. فوتي على التواليت ترتاحي. أوه. إذا بنكمل بالتقليد، بس بهالوقت أنت يعني الوضع تبعك مرة مدبرسة، وروجيه مكرزل بدها تروح لعنده تقول له انه بدها تفوت على التواليت. مدبرسة اكثر. بدك ياني مدبرسة؟ قل له روحي لعنده مدبرسة وبدك تروحي تقولي له انه بدك تفوتي على التواليت، بس انه شو ليه السيناريو؟ شو السيناريو؟ ليه context شو التواليت بال 2020؟ This is funny. لا قولي له انت فراشة ومضيعة على اي زهرة. لك ملا مجية. silence silence silence. انا بلشت دبرس هلا. ياكل كف روجيه. هيدي بنت بدها تفوت على التواليت هلا بهالمجد اللي جيتها؟ عفاكي لازم تجي هيك بس نادي، ما هيك؟ تنقوم. روجيه بدك تعلي صوتك، سمعه ثقيل لانه. لا مش عنده مشاكل، بس هيدا العمر. روجيه كثير متضايقة وحاسة حالي مش قادرة بقى، في اشياء كثير هيك زعجتني ومني مني à l'aise يعني. بس ارتاحي. نزلي دمعة. على التواليت وتنجي نصور، يلا. ليش كلهم بيسبوا لي؟ ليش كلهم بيسبوا لي؟ روجيه مكرزل fun killer اسمه. يعني ما بفهم انا كيف هو. خليكي محلك، دلوعه عنادي، بس عم تتغنجي فيه، بس انتم ما تسبوا له، عم تتغنجي فيه وتقولي له تتغنجي فيه؟ خيي ما بصير. عم تتغنجي عليه، عم تتأملي فيه وعم تتغنجي عليه وتقولي له انه بدك تفوت على الحمام. عن جد بس هالمرة تركيز شوي، يا نادي إذا بدك تقلي إياها قلي قبل. شو حياتي أنت؟ نادي قلبه. ما بعرف بس حاسة بدي أقول لك شيء كثير مهم. مهم؟ قولي حياتي. تسمح لي فوت على التواليت؟ اسمح لك رح فوت أنا على التواليت. منيحة منيحة. إنه بيير.